Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, غنخدم معكم واحد لو sujet qui est très intéressant هو لو سويسيد. بون اللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي، هذه هي الفرصه، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله غنخدم معكم دوطخ سوجي. بون هاد لو سوجي il est très intéressant كيتحط في بزاف ديال لي زيكزامان ريجيونو. parmi les thèmes de Antigone كيف ما كتعرفوا ان Antigone انتحرت في اخر la pièce de théâtre. Antigone il s'est pendu avec les fils de sa ceinture وإيمون كذلك انتحر يعني حيتاش كان كيبغيها بزاف. Il se plonge l'épée dans le ventre et Eurydice la mère de Aimon انتحرت على قبل ولدها. Elle se tranche la gorge. بون وكيتحط كذلك في لو dernier jour d'un condamné. يلا نبداو في لو سوجي. اول حاجه نقراو لو سوجي يعني êtes-vous pour ou contre le suicide. اول حاجه هي الانترودكسيون، وقبل ما نبداو في لو سوجي خصنا ضروري نعرفوا لو بلان اللي غادي نتبعو. بون تبعوا معايا في هذا لو بلان مزيان حيت ممكن تستعملوه في اي برودكسيون اكريت. انا استعملت لو بلان ديالكتيك. يلا نبداو. اول حاجه نبداو بالانترودكسيون، ويعني ضروري تخليو لا لينيا حيت حتى هي كتحتسب في التنقيط. Bon, certaines personnes recourent au suicide comme une solution finale de leur vie. يعني بعض الاشخاص كيلتجئوا للسويسيد باش ينهيو الحياه ديالهم او لا باش يحلوا المشاكل ديالهم اكسيتيرا. وثاني حاجه من مورا الانترودكسيون ضروري خصنا نديرو واحد لا كيسيون. بون هاد لا كيسيون تقدروا تستعملوها في اي سوجي، غير تبدلوا هنايا لو سوجي بلو سوجي اللي عطاوكم في لا برودكسيون écrite. هنايا à tel quel point peut-on considérer que le suicide est raisonnable. هاد لو سويسيد نقدروا نبدلوها باي برودكسيون écrite، لا بوليغامي، لا فيولونس اكسيتيرا. بون ننتقلوا بعد ذلك للعرض. بون اول حاجه يعني بما اننا في البلان ديالكتيك غيكونوا دي بيرسون كي سون كونتر و دي بيرسون كي سون بور. يعني باش ما بديتو ماشي مشكل، تقدروا تبداو بلي بيرسون كي سون بور و تقدروا تبداو لي بيرسون كي سون كونتر. Bon, نبداو بلي بيرسون كي سون كونتر. D'une part, il y a des gens qui sont contre le suicide. En avançant les arguments suivants. يعني اولا هناك بعض الاشخاص اللي هما ضد لو سويسيد وكيدافعوا على الراي ديالهم بعده ارغومون. يلا دابا غنبداو لي زارغومون. بون يعني قبل ما ديروا اي ارغومون ضروري تبداو بلي ليان لوجيك حيتاش هما مهمين بزاف وكيتحتسبوا كذلك في التنقيط وكيساعدوا على الجماليه ديال لا برودكسيون اكريت، وكذلك يعني كيطولوا شويه ما كتجيش لا برودكسيون اكريت ديالكم صغيره و سون فالور، حيت كيعطي واحد لا فالور لي زارغومون ديالكم. كاينين بزاف ديال لي ليان لوجيك، تقدروا تو دابور انسويت بوي ولا برومييرمون دوزيامون فينالمون ولا en premier lieu en deuxième lieu etc. هنايا اختاريت tout d'abord وكنقول l'argument الاول. Le suicide c'est un acte absurde car il suffit de résoudre les problèmes avec la raison. يعني السويسيد واحد الفعل اللي ما عندوش منطق، يعني absurd، حيناش نقدروا نحلوا المشاكل ديالنا بلا ما نلتجئوا للسويسيد، يعني نحلوهم فقط بالعقل ديالنا وبالتفكير etc. Ensuite, toutes les religions interdisent le suicide. يعني دويت على جميع الديانات، ما بريسيزيتش، ما جيتش بريسي قلت لهم الاسلام il interdisent le suicide. D'ailleurs, toutes les religions ils interdisent le suicide. ندوزو l'argument الثالث. Puis ils rendent la famille en état de choc car ce sont juste des innocents parce que ce sont plus مهم نسيت اس désolé. Bon, يعني la famille ديال le personne qui va suicider ce sont juste des innocents، يعني هما اشخاص بريئين. فاش غادي يسمعوا مثلا فرد من العائله ديالهم انتحر يعني غيجيهم واحد ليطا دو شوك، غادي يتصدموا. ندوزو دابا les personnes qui sont contre qui sont pour.
D'autre part, il y a des gens qui sont pour le suicide en avançant ces arguments. يعني كاينين بعض الأشخاص اللي هما مع الأسف pour le suicide mais كيقولوا des arguments يعني اللي خاصين بهم. درنا عاوتاني كذلك لي ليان لوجيك. هنايا اختاريت premièrement, deuxièmement et dernièrement. premièrement غنقولوا l'argument الأول. Le suicide c'est un acte de courage. يعني بالنسبه لهاد الناس اللي مع لو سويسيد كيعتبروا ان الانتحار واحد لاكت دو كوراج، يعني واحد الشجاعه اللي خياليه، انك كتضحي بالنفس ديالك وكتقتل النفس ديالك اللي انت رغم يعني كل شيء عندك حياه وحده اللي خصك تحافظ عليها يعني كتخلى على حياتك. bon c'est un acte de courage pour eux. et deuxièmement le suicide c'est un acte rapide et court. يعني في بلاصه ما يمشيو يحلوا المشاكل ديالهم فقط ويقلبوا على الحلول ويلتجئوا مثلا لاطباء نفسانيين يعني كينتحروا وكيعتبروا ان لو سويسيد سي ان اكت رابيد يعني دغيا وكينتفكوا من كل شيء. dernièrement l'argument الاخر ils considèrent, يعني les personnes qui sont pour, ils considèrent que le suicide c'est une solution finale de problème. يعني ما كيبقى عندهم حتى شي بروبليم في حياتهم، كيتفكوا من كل شيء. بون هكذا نكونوا انتهينا من لو ديفلوبمون وغندوزو لا كونكلوزيون. Bon, finalement, on peut conclure en disant que يعني هاد الجملة الأولى تقدروا تستعملوها في أي production écrite. finalement في النهاية يعني يمكننا الانتهاء مع القول أن en disant que personne ne peut trancher la vérité absolue. حتى شي واحد ما يمكن يعني يتخلى على الحقيقة، يعني في الواقع أن لو سويسيد زعما je suis contre. صافي وهكذا غنكونوا انتهينا الفيديو، ونتلاقاو في مواضيع اخرى في دوطخ برودكسيون اكريت، وكنتمنى لكم التوفيق. بون كوراج، وما تنساوش اللي مازال ما اشتركش في القناه هذه هي الفرصه، وما تنساوش كذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومع السلامه.